غابت روحي مني اصوات صياح، اخذوني للمستشفى واني تعبان، حسيت بديت اصحى على الجراح، ما ادري وين صار عندي نسيان. الغرفة ظلمة وقلوب خربان ومكسرة الحيطان وريحة دم تفوح، سمعت صوتي وان قريب مبحوح، ما ادري صوت بشر لو صوت شيطان. شفت العجايب ظليت اباوع، اول سرير يمي شفت واحد عظمه طالع جاي يعالج، مستشفى مهجورة لا مسامع، واحد نايم ومغطى بدمه، مذبوح ذبح ما حد واقف يمه، ريحة كريهة اريد الشارع، احس عقلي من عندي طالع. المستشفى رمز الظلم، اهمال الفقير الم في الم، بس اكو ناس بعد عدها رحمة تنطيني نروح هذول نعمة. المستشفى رمز الظلم، اهمال الفقير الم في الم، بس اكو ناس بعد عدها رحمة تنطيني نروح هذول نعمة. طفل يبكي الكهرباء طفت، صوته يرجف من الخوف رجف، الدكتورة تضحك وفجأة اختفت. هاي وين البشر بس شياطين صفت. غمضت عيوني قلت وين اني، شعور مزعج الخوف احتواني، فجأة ايد مدت على جبيني، صوت حنون قال الله يعيني. فتحت عيوني وشفت الخير، ممرضة قديمة عندها ضمير، وقالت ما عندهم تقدير، أنا راح أساعدك ولا تحتار. عالجتني وحسيت بشفاء، لفت جروحي قالت لي باع، حكت لي قصتها بهاي الأوضاع، قالت ماكو طيبة وعشنا بمرار. المستشفى رمز الظلم، اهمال الفقير الم في الم، بس اكو ناس بعد عدها رحمة تنطي من روح.